السلام عليكم. اليوم الثلاثاء 6/3/2018، هاي وجبة الأمم المتحدة. افتحوا الكيس هذا يا جماعة، الله وكيلكم، هذا الكاميرا بدال اليمين. هذا رز معفن، والله معفن، والله ما بتحسن، ما بتحسن تشم ريحته والله. شوف الملح، هاي ل 40 شخص هذا الملح، هذا شلون بدنا نقسمها؟ هاي ل 40 شخص هاي. طبعا رافق ذلك مع قصف بالكيماوي.